Bonjour tout le monde. Cette vidéo هذا est sous forme d'une formation Scratch ou ماشي غير Scratch بوحدها, mais il faut avoir une idée sur l'Africa Code Week. C'est une compétition africaine de programmation où j'espère que tous les étudiants de l'école Hassania يشاركوا في هذه la compétition باش تكون la première école في غابة وعلاش لا au Maroc. نولي le taux d'inscription منها يكون كبير بزاف. Avant de commencer, il faut avoir une idée sur Scratch. شنو هو Scratch, شنو يمكن لي ندير في Scratch, كيفاش كينفع Scratch, شكون هما موالين Scratch. شحال هادي كنا كنبروغراميو ان لونغاج d'assembleur اللي كاملين شفناه في دي كور دو تكنولوجي و دو روبوتيك. بالنسبة للاسامبلور سي اللونغاج ديال لا ماشين. مورا هاد l'assembleur هذا دزنا دي لونغاج دو بروغراماسيون باغ IDE بحال لونغاج C, C++, C Sharp. بالنسبة لي زيتيديون ديال C8 C9 راه كيخدموا ب C++. كيما كاين بايثون, الروبي, كاين بزاف ديال اللونغاج دو بروغراماسيون. هاد لي لونغاج دو بروغراماسيون كانوا كيجيو صعاب لي زونفون ولا لي زيتيديون ديال كوليج بريمير ليسي, كيجي صعيب انه يبروغرامي بلونغاج دو بروغراماسيون. سكي في واحد لو جروب اللي كان خدام في اللاب ديال ام اي تي, اللي الام اي تي سي لا بروميير يونيفرسيتي دو تكنولوجي او موند. قالوا علاش ما نردوش لو ديفلوبمون سامبل بزاف وردوه باغ بلوك. هاد لو ديفلوبمون مش ناخدو باغ اكزومبل بحال سي بلس بلس امباركي, بلاص ما يبقى يكتب دي لين دو كود, علاش ما ردوهمش باغ بلوك ويمكن لاي واحد يقدر يبروغرامي. داكشي علاش خرجوا ان لونغاج دو بروغراماسيون باغ بلوك اللي سميتو سكراتش. ولا شفنا في سكراتش, نهلو سكراتش سي ان لونغاج لي فاسيل ويمكن لاي واحد يتعلمو دغيا دغيا. ان شاء الله اليوم نشوفوا لا فورماسيون كيفاش يمكننا نبروغراميو با سكراتش, شنو هما لي بلوك اللي كاينين, شنو هما لي لوتان, شنو هما لي سين, كاع هاد لو ديتاي غادي نشوفوه ابخي. مي قبل ما ندوزو البروغراماسيون ديال سكراتش, خاصنا كاملين نعرفوا فين غادي نشاركو. غادي نشاركو في افريكا كود ويك. هاد افريكا كود ويك لوبجيكتيف ديالها سي كو لا ماجوريتي ديال لي جون افريكان خاصهم يكونوا تعرفوا يديفلوبيو ولا يكوديو. En 2015, le Maroc كان هو le premier ديال le nombre de participants في هذا l'event. 2016 تا هو كان parmi les premiers. En 2017, il مشينا voilà les résultats 2017. Le Maghreb a été classé le deuxième après le Cameroun. اللي هي اللي كان فيها لو نومبر كبير بزاف ديال لي بارتيسيبون, لو نومبر كبير بزاف ديال الدراري اللي كيقدروا يبروغراميو. فوالا, نو ماشي هذا, فوالا. مي كان 3878 ألف واحد, يعني 38 ألف, 878 ألف مغربي كان شارك في هذا ليفنت هذا. وهذا العام بغينا نرجعو حنا الأولين, سكي في خاص لو تو دو بارتيسيباسيون يكون كبير بزاف. Mais ce qui m'intéresse personnellement, qui m'a, كنكون ديما معكم transparent, mes chers étudiants, ce qui m'intéresse c'est que تاخد certificat بأنك تعرف développer Scratch. كيفاش غادي تاخد certificat مع أفريكا كود ويك؟ أول حاجة تمشي les activités, les résultats, à propos, voilà. أول حاجة نمشيو les activités, نمشيو الكور en ligne. Une fois on a le cours en ligne, on peut enseigner la programmation aux enfants. On clique là, voilà. Quand je clique une plateforme déjà en ligne, voilà. Logout. Now, comme si مازال ما مقيدينش. إلا كنتي مازال ما مقيدش, غتجي سيغنال, غتدخل لو نون ديالك, نون دو فامي, l'adresse mail, hop hop, arrobase,
الحسنيه بوين ما ولا لو كونت ميل ديالك. تدخل المود باس وتعاود تدخل المود باس هنا ديالك. انسويت تكوشي هاد لي كاز كوم سي تو فاليد انك تدخل مع لا كومبيتيسيون وتشالا تبارطاجاو دي فوتو ديالك انك انت كديفلوبي تحط تما تشالا خديتي سيرتيفيكا انك تقدر السميه ديالك يعرفوها افريكا كود ويك. ensuite tu cliques sur inscrivez-vous à OpenSAP. بالنسبه لاوبن ساب سي اون بلاتفورم ديال لي كور كيقريوك دي كور دو ديفلوبمون ديال ديزاين يعني كاع لي تيب دو كور تقدر تاخذهم. وهاد اوبن ساب دايره بارتناريا مع افريكا كود ويك انك تخليك تقرا سكراتش تدير دي كور كتقرا في دي كور دو سكراتش وتاخذ ان سيرتيفيكا موراها. وهاديك السيرتيفيكا هي اللي غادي تنفعك بزاف. اون فوا غادي دير لانسكريبسيون غادي تمشي لابواط ميل ديالك غادي تلقى وصلك ان ميل وغادي تلقى كونفيرمي بانك راك تقيدتي. تو كليك هذيك الساعه غادي تجي لهنايا غادي تدخل الميل ديالك وتدخل الباسورد لو مود باس ودير كونيكسيون لوغين. اون فوا تكونيكتا غادي تخرج لك الداشبورد اللي هو الطابلو دو بورد اللي عندك هنايا ودخل لو كور ديالك مثال rejoindre لو كور. ملي غادي تدخل لو كور تيتقسم على 4 ديال لي بارتي. غادي تقرا لا بروميير بارتي لا دوزيام بارتي لا تروازيام ولا كاتريام بارتي وكل بارتي فيها ان نيفو مثال ليفل 1 ليفل 2 ليفل 3 وليفل ادفانسد يعني افونسي بزاف. ملي كتدخل نمشيو حنا للبروميير بارتي لي زيليمون دو سو كور ها شنو غادي نقراو اليوم هاد لي زيليمون ديال هاد الكور هذا. انسيت كاينه فيديو هنايا استاذ كيشرح. ملي غادي تسالي الفيديو غادي تجي لوطو ايفالواسيون غادي تجاوب على دي كيسيون. حنا في لافان ديال هاد الفيديو هادي غادي نجاوب على كلكو كيسيون هنايا. موراها غادي دوز هنايا خاصك تيليشارجي واحد الفايل بحال كدوز ان اكزام اون ليني وكتصيفطو لهم هذيك الساعه. جو بونس خدينا كاع لي زانفورماسيون على افريكا كود ويك شناهي سكراتش لي زوريجين دو سكراتش و سي كوا سكراتش. نشوفوا الكيك اوف ديال لو لونسمون ديال افريكا كود ويك ديال 2018. Africa Cut. Oui. Thank you.
فوالا كيما شفنا هنا كاملين هما كاع لي بيي اللي مشاركين في افريكا كود ويك ديال هاد العام هذا. دابا ندوزو لسكراتش و كومون انستالي سكراتش كيفاش يمكن لي نخدم منه. بالنسبه لسكراتش كاينين دو فيرسيون اللي غتلقاو في الويب. كاينه 1.4 وكاينه 2.0. 1.4 هي سون فيرسيون اللي قديمه بزاف ما تصلحش لكم كوم اديتور ديال لي جو ولا اديتور ديال ان بروغرام اللي تقدر تخدم به ويكون فريمون في المارشي. كيفاش جو كونساي تخدموا ب 2.0. بالنسبه لللين غادي يكون عندكم في تحت لا فيديو هاو اللين scratch.mit.edu/download. مي باش نتيليشارجي سكراتش خاصني ضروري نتيليشارجي ادوب اير. ها هي هنا الا كان عندك الماك يعني سيستم ماكينتوش هو تيليشارجي من هنا. الا كان عندك الويندوز تيليشارجي من هنا انسويت انستاليها عاد دوز هنايا اديتور اون لين دو سكراتش وتيليشارجيها وتانستاليها ملي بحال اي لوجيسيال كتخدم به غادي تيليشارجي وتانستالي. ابخي الانستالاسيون غادي تحلك ها هو سكراتش هنايا. كيف ما كنشوفو سكراتش مقسم عندنا لهنايا 1 2 3 4 5 6 7 8 بارتي. سكراتش انا مقسم ب 8 بارتي. نبداو بلا 8 بارتي اللي هي لا بروميير. اول حاجه كنمشي لا لونغ اللي نبروغرامي بها سوا l'arabe soit l'anglais soit le français. يعني كنشوف لا لونغ اللي انا مرتاح بها نبروغرامي بها. ensuite كتلقى فيشي الا بغيتي تحل نوفو سكراتش نو با سوفغاردي. فوالا الا بغيت خدام ان بروجي وبغيت ندير انregistré سو يعني بغيت نطفي بيسي ولا نفيرمي لو بروغرام ونعاود نشعلو ابخي. الا كنت خدام ودرت دي موديفيكاسيون وبغيت نسوفغاردي هذيك لي موديفيكاسيون اللي كندير هاهما. الا بغيت انregistré لو بروجي ديالي سو فورم دون فيديو نكليكي على هادي. الا بغيت نبارطاجي هاد لو طرافاي ديالي في ان سيت ويب يمكن لي تا هو نديرها. بالنسبه لسكراتش نقدر نقاد به دي جو نقاد به دي جو ادوكاتيف تا هما بحال من سيربح المليون ولا تعطي دي كيسيون كيجاوب فيها. نقاد دي زابليكاسيون ديال دو ماتيماتيك مثلا نعطي الفاريابل الاولى نقول له دخل لي النومبر الثاني. الا عطيتك لاديسيون شنو هو الريزولطا ديالها. الا دار لاديسيون صحيحه نخرج له فيليسيتاسيون. الا دارها غلطه نكتب له فو ولا هادي. يعني اي حاجه بغيتي تقادها تقدر تقادها بسكراتش. ملي شفنا لا بروميير بارتي ليديسيون ريستوري انا بغيت تاخد دي كونساي. فوالا هنا دي بروغرام prédéfinis déjà. À propos, selon pour avoir des informations sur Scratch about شي اللي كنا شفنا قبيله كاينه دوبليكي يعني قديت واحد لو كود بغيت نكوبيي عليه ندوبليكيه ندير منو اون كوبي ونكوليها سوا نسوبريمي سوا اغراندير يعني نكبر لا سين ولا نصغر لا سين ولا بلوس دانفورماسيون. هنايا هاد لومبلاسمون هذا كيتسمى لا سين. هاد لا سين هي اي حاجه كنبروغراميها كنقدر نشوفها بلا سين. برونون ليكزامبل الا خدينا PS2 ولا PS3 ولا Xbox هذاك لو بروغرام اللي مكتوب كاع ما يمكن لي نشوف لو بروغرام. باغ كونطخ انا ملي كندير في لا تيليفزيون كنشوف سي ان مونيتور. هذيك لا تيليفزيون هي لا سين ديالي بحال هكا. هادشي اللي كيبان لي في لا تيليفزيون هذا سي ان مونيتور ولا كتسمى بلا سين. كيف ما كاين هاد لا سين هادي لوجيكمون في اون سين خاصني لي بيرسوناج خاصني لاريير بلان ديالها. الا بغيت نبدل هاد لاريير بلان يعني عندي هنايا ابيض كنجي لهاد لا بارتي فين مكتوبه هنايا اريير بلان ولا باك جراوند
على حسب اللونغاج اللي لا لونغ اللي داير تما، سوا كتاجوتي واحد الباك جراوند لاغيير بلان ديجا بري ديفيني. كيفاش كناجوتيه؟ كنجي لهنا الاولانيه choisir un arrière-plan dans la bibliothèque. ها هي لا بيبليوتيك ديالي، عندي بزاف ديال لي زاريير بلان. نازلو شي اريير بلان. اوكي، شي اريير بلان. اوكي، ان اريير بلان هو هذا. هاد الاريير بلان نقدر نرسم فيه اللي بغيت بحال بانت. هنا نرسم فيه اللي بغيت، ندير فيه اي حاجه بغيت انايا. راه كاملين كنخدمو بالبانت، سكيفي كل واحد يقدر يدير اللي بغا في لاغيير بلان ديالو. اجوتي اريير بلان. اوكي اوكي. كيف ما كاين لاغيير بلان كاين البيرسوناج هنايا كنسميوه لوتان. لي بيرسوناج كنسميوهم لوتان. نجي لهنايا نوفو لوتان. شوف عندي بيبليوتيك بزاف ديال لي لوتان اللي نقدر نديرهم. اوكي، نعزل مثال هذا. الا بالكم ثقيل شويه راه حيت لو لوجيسيال كيتبلوكا شويه. سكيفهم لو لوجيسيال يعني حتى لا تبلوكا ليكم في الاورديناتور ما تخافوش من لو لوجيسيال. اوكي، ندير اوكي. فوالا. كيما يمكن ليا نزيد بزاف ديال لي بيرسوناج. نزيد بيرسوناج واحد اخر هو هذا. فوالا. مثال هنا عندي 3 بيرسوناج. ها البيرسوناج الاول، الثاني، الثالث. اهم حاجه ملي كنعزل لو بيرسوناج تنكليك على البيرسوناج وكنجي نكودي هذاك اللوتان. تنكودي اللوتان، ما تنكوديهمش كاملين. الا بغيت نكودي هاد لوتان اللي بري ديفيني كنجي نكوديه هو، يعني اي كود درتو راه كيمشي على هذاك اللوتان. نخليو لوتان واحد وديك الساعه نقدروا ندوبليكيو. سوبريمي. فوالا. احنا عزلنا اللوتان. كيما يمكن ليا نرسم لوتان اللي بغيت ونحطو. اوكي، فوالا. ها هو هذا ستان لوتان. بس كيف اي حاجه بغيتي ديرها ولا تكون عندك ديجا شي ايماج هنايا تامبورتي شي ايماج كوم لوتان، ولا تقدر تاخذ نيت لا فوتو ديالك نتايا وديرها كوم لوتان. يعني باش اكتيفي الكاميرا ديالك وديرها كوم لوتان. دابا ندوزو للبارتي ديال لي بلوك. بالنسبه لي بلوك كاين لي بلوك دو موفمون، d'apparence, temps, stylo, données, événements, contrôle, capteur, opérateur, ou bien ajouter un bloc. Oui, un bloc ou bien des blocs. بالنسبة لهاد لي بلوك هادو كيتسماو دي باليت ولا واليت. بالنسبة لهاد لي باليت، ملي ندوي على الباليت ديال الموفمون ولا موشن، هما لي زاكسيون اللي نقدر ندير وكاع لي زاكسيون اللي عندهم علاقة مع الموفمون. مثال يمكن لي نقول له افونسي، افونسي، نركوليه، نقول له دير ليا اون روتاسيون على راسك. كيما يمكن ليا نقول له سير البوزيسيونمون ديال لا سين اللي هي هذه. كيما البوزيسيونمون كيمشي على اكس، هي هذه اكس اوريزونتالمون، وكاينه ايغريك فيرتيكالمون. والى لاحظتوا اي فارياسيون كنديرها كنلقاها هنايا. هاي انا البوزيسيونمون ديالي بارابور ا اكس و بارابور ا ايغريك، حيت غادي نعطيكم لي ديمونسيون ديال لا سين، وديك الساعه تقدروا تبداو تحكموا على اكس ايغريك. انا نمشي لو سونتر غتلقى 0 0. فوالا ici 0. فوالا هنايا 0 0 لاين 0 0. المهم prenons l'exemple ديال بغيت ناخذ هاد اللوتان هذا ونقول له افونسي ليا ب 15 با ولا 20 با. كنمشي لافونسي